والله لا نحرش عليك عجوزتك. ال frigidaire de préférence يتغسل زوج مرات في الشهر. تقول لي علاش يا دكتور، ولا تقولي لي علاش يا دكتور؟ Normalement في الديور نساء هما اللي يغسلوا بزاف ال frigidaire، mais c'est intéressant يسمعها الناس اللي يخدموا في les restaurants et c'est pas intéressant تسمعها عجوزتك. كاين واحد البكتيريا اسمها ليستيريا، بكتيريا ما تشبهش بزاف les autres bactéries، لانه البكتيريا بصفة عامة يلزم لها الحرارة الماكلة باش تتكاثر. نهار كي نحطوها في بيئة باردة التكاثر تاعها راح يحبس. الليستيريا non، même في درجه حرارة بين 0 و4 درجات تقعد تتكاثر، والفريجيدير هنايا حيكون ليها اوتيل 5 étoiles. البكتيريا هذه الامراض اللي تسببهم تقدر تضر المراة الحامل، الناس المسنين، الناس اللي عندهم مناعة ضعيفة. La phase d'incubation، بمعنى la bactérie باش تاثر على الجسم تقعد تبقى من يومين حتى 70 يوم. تخيل معايا كون كليت حاجة اليوم الاعراض تاعها ما يبانوا حتى مور شهرين، بعد تقول ما كليت والو انايا. تقول لي يا دكتور باش نقي الفريجيدير تاعي؟ موالفه نقية بالخل. الخل ماشي حل مناسب. سما زوج قطرات تاع جافيل في ليترا تاع ماء، ماشي حاجة كبيرة، والجافيل il est très puissant على البكتيريا، دخلوها مليح في راسكم هذه. ومن بعد شيفونا وجوزوا vraiment bien، ما تنساوش les coins بلايص اللي يكونوا en contact مع الماكلة. ومن بعد كي تخرجوا الماكلة تاعكم من ال frigidaire séparez الامور اللي راح تطيب مع الامور اللي حتاكلوها نيه. واذا نعرف اللي ما راكيش تغسلي في الفريجيدير زوج مرات في الشهر، والله لا نحرش عليك عجوزتك. ماما العسل في هذا الشهر غسلت الفريجيدير غير.